بزاف الناس كيقول لك خاصك تنيتوركي خاصك تنيتوركي، ولكن بزاف الناس كينساو واحد من اهم الخصائص اللي خاص يكونوا عندك، وحتى فاش كيبغيو يمشيو نيتوركي وكيلقاو مشكل مع الناس ما كيتسوقوش ليهم. وهاد النقطة هي انهم كينساو يمشيو يخدموا على راسهم ويوليو واعرين في شي مجال. علاش هادشي؟ حيت بخلاصه ال networking كيرتكز على واحد ثلاثة النقاط. الاولى هي تكون كتعرف تكومونيكي، الثانية تكون انسان مقبول، وهاد مقبول اللي درنا بين قوسين غنلقاو فيها خصك تكون كتعرف تلبس، تكون ظريف، تكون متواضع، ويكون عندك واحد الاخلاق، لانك في الاخير غادي تصادق ناس، فبالتالي خصك تكون ظريف متواضع، الناس يدخلوك عندهم ويقبلوا انهم يقربوك لهم. وثالث حاجة هي المنفعة، الناس اللي ناجحين حتى هما باغيين ناس اخرين ناجحين اللي غيزيدوا بهم القدام في حياتهم، فما غيرضاش يتعاشر مع اي واحد، بل غادي يبغي شي انسان اللي متمكن في المجال ديالو، لانه هكا غيكون ربح صديق ومعرفة اللي غيعاونو، غيقدر يوقف عليه نهار غيحتاجو، كيف ما انت نهار غتحتاجو غتوقف عليه. فبالتالي قبل ما تخرج باش تنيتوركي خاصك تخدم على ثلاثة النقاط، تطورهم مزيان، تكون واعر فيهم، وديك الساعة خرج تنيتوركي، لان حتى الناس الاخرين غيبغيو ينيتوركيو معاك. اتفقنا؟ السلام عليكم.